شايفين يا جماعه الفرخه اهي اللي كانت رجليها تعبانه اهو، شايفينها اهو. بصوا جوه اهي اهو، بصوا شايفينها اهو. بصوا علامتين يا جماعه ان انتوا تعرفوا ان الفراخ نقص كالسيوم. بصوا اهي برضه، بصوا شايفينها اهو، علامتين يعرفوكوا ان الفرخه دي عن نقص كالسيوم او نقص املاح. اعرف منين؟ اول حاجه همسك رجليها، لو كانت سخنه رجليها قوي يبقى عندها سخونيه، والسخونيه دي اثرت على رجليها. الاقي مثلا رجليها ساقعه قوي يبقى ده عندها برد، وبرده نفس الحكايه عايزه علاج. طب العلاج ده ايه بقى؟ نجيبه العلاج ده لايه؟ طبعا احنا عرفنا ان هي عندها برد، لو سخنه رجليها سخنه او رجليها ساقعه، عرفنا ان كده عندها ايه؟ عندها برد جامد اثر على ايه؟ على رجليها. ندوا 3 ايام امبوليم، اي مضاد سريع المفعول، مضاد حيوي سريع المفعول لمده 3 ايام. تمام. ابصوا اهو، لمده 3 ايام مضاد حيوي سريع المفعول. بعد ال3 ايام اديت فيدروب ليه بقى؟ لان انا ما برضو ايه واخده مضاد وتعبانه، ومش برضو ايه هتاثر برضو على البيض، فندوها كالسيوم برضو ان هي ايه تقوي جسمها، طبعا عشان كان عندها التهاب في الايه في مفاصل رجليها. فدلوقتي بصوا اهو، شايفين؟ مش ان هو نقص املاح ولا فرخه عندي تتعب اجري